إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. مرحبا روبرتو، سؤالين. السؤال الأول، ما الذي حصل بالركلة الحرة؟ هل هذا في الشوط الأول وكذلك في الشوط الثاني مرتين؟ إذا كان الهدف بركلة الحرة من قبل المغرب، هل يمكن أن تخبرنا ما الذي حصل في التبديل بهازار وأدانا كذلك؟ هل يمكن أن تشرح هذا؟ نعم، الركلة الحرة طبعا هي الأصعب، ونحن نعتمد كثيرا عليها ونعتمد أن ترتد الكرة في الكرة الحرة، وحتى يجب أن نكون محظوظين أن الكرة الحرة غير جيدة ودقيقة، ولكن الركلة الحرة كانت دقيقة للغاية مباشرة، وفي الهدفين الركلتين كانتا فعلة مباشرتين، وطبعا كان حارس مرمى في موقف صعب للغاية، وهذه الأمور تحصل فيما يتعلق بالتبديلات. كما السابق إذن دوره كان أن يحاول أن يصل 60 دقيقة. علينا نتعلم من الماضي. أعتقد أن إذن قدم أداء جيدا للغاية. آخر مرة رأيته في هذا المستوى كان ضد البرتغال في كأس أوروبا وخسرناه في ذلك بسبب الإصابة، ونحن نحاول أن نتعلم من أخطاء الماضي. ومن الواضح أن هذه منطقة حمراء وعلينا أن نقوم بحمايته، ولكني أردت أن يلعب أذن وأن نستخدمه طوال كل هذه البطولة. وطبعا خطر خسارته طبعا كان أمر كبير، وأردنا أن نخرجه. لدينا الكثير من الخبرات الكبيرة في المنتخب مع أمادو. كانت لحظة كنا خسرنا فيها السيطرة على المباراة، وأردنا أن نبدل لنحقق هدفا، وأمادو حصل على البطاقة الصفراء، وكانت مساحات تصبح أوسع كثير، وكان الخطر خسارة أمادو كذلك ببطاقة صفراء ثانية كان أمرا مخيفا. وأمادو يملك أداء رائعا للغاية، وكانت فرصة جيدة لكي نقوم بإدخال طبعا لاعب خبير آخر وأن نحاول السيطرة على اللعب. السيد تفضل. مرحبا روبرتو. أوسكار بايا. معرفتي بك أعرف أنك تقوم بتحليل هذه اللعبة. لقد قلتم أنكم لم تكونوا في المستوى الذي ترتقون إليه في المباريات السابقة. ما تقومون به فيما يتعلق بالمباراة ضد كرواتيا. لقد لعبنا اليوم بطريقة أفضل من لعبنا عليه ضد كندا، كان أداؤنا أفضل، وهذه كانت خطتنا. طبعا في بطولة كأس العالم علينا أن نتطور وفق إذا تطور المباريات. لا يوجد فترة تكيف أما فيما يتعلق بتفسير أو تحليل مباراة اليوم. هنالك مباريتين، المباراة قبل وبعد الهدف لم تكن ردة علينا كما يجب. كان علينا أن نلعب 90 دقيقة بالطريقة ذاتها كما لعبناها منذ الدقيقة الأولى، وأن نحاول أن نأخذ مخاطر أكثر وأن نهجم أكثر، وهذا ما قمنا به. وأخطاءنا أفادت الخصوم والمنتخب المغربي. لقد كان هنالك مسؤوليات كبيرة على أكتافنا وعلى كاهلنا. لم نستمتع إذن بالمباراة. نحن عادة ما نلعب في الهجوم، ونحن نعاني من ضغوط. علينا أن نقوم بخلق الفرص وأن نلعب بفرح. نحن لقد افتقدنا لهذا الفرح، وهذا أثر ربما على طريقة اللاعبين وأداء اللاعبين. علينا أن نقوم بتحليل الوضع. والمباراة الأخيرة التي سنلعبها للفوز. المباراتين أعتقد أن لعبناهم بطريقة مختلفة. تفضل. مرحبا حضرة المدرب. كيف تشرح صعوبة خلق فرص كبيرة لديك؟ إذا كان لديك أوضاع معينة ولكن لم يكن لديك فرص، إذا كيف تشرح هذا؟ أعتقد الأمر يتعلق بذهنية معينة. لا أعتقد أن هناك طبعا أمر فني أو جودة اللاعبين كذلك. لقد إذا لعبنا بطريقة أفضل اليوم أكثر من مباراة ضد كندا، وكنا في مواقع أفضل التمرير، لكن التمريرات كانت مفقودة، لم تكن هنالك. إذا هذه الروابط بين اللاعبين كانت طبعا غير موجودة. إذا في الربع طبعا الأخير بالأحرى إذا كنا نلعب ونحن نخاف من الخسارة، وهذا أمر
صعب خلال الأعوام الستة الماضية. لقد كنا فريقا دائما كنا نجد فرصا للتسديد، قمنا بتسديد الأهداف تقريبا في 50 طبعا مباراة متتالية ما عدا مباراة ضد هولندا، والآن لم نتمكن من تسديد الأهداف، وهذا يقع على عاتقي. طبعا اللاعبين يلعبون بشكل جدي خارج وداخل الملعب، علينا أن نعلمهم أن نعدهم للمباراة التالية وأن نجعلهم يشعرون بالفرح أكثر ويستمتعوا باللعبة. والآن لم يعد نخسره، وبالتالي علينا أن نفوز ضد كرواتيا لكي نتأهل ونبقى في هذه البطولة، وهذه ستكون انطلاقة جديدة لنا. كما تعرفون نملك المواهب والجودة موجودة كذلك طبعا فيما يتعلق بتسديد الأهداف، وهذا أهم نقطة قوة لفريقنا. روبرتو، إذا قبل مباراة دي بروين قال أن الفريق يملك الكثير من اللاعبين المسنين لن يتمكنوا من الفوز بالبطولة. هل هذه التعليقات أثرت على الأداء وأثرت على اللاعبين؟ هذه أول مرة أسمع فيها هذه التعليقات. يمكن تتخيل أن لم أحد يعرف أن دي بروين قام بهذه التعليقات. أعتقد عندما نلعب بطولة كأس العالم هنالك لاعبون يتحدثون مع الإعلام وبشكل على مدى ساعات كل يوم، وبالتالي سيكون هنالك 90% من الأمور يقولونها أمور إيجابية وتؤخذ بطريقة إيجابية، واللحظة التي يسمعون فيها ربما جملا لا تقع في سياق معين تصبح الأمور سلبية. أعتقد نحن جميعنا مهنيين وعلينا أن نقدم أداء عالي المهنية. منتخبنا طبعا منتخب متضامن يعمل بجد وثبات. لا أعتقد أن هكذا التعليقات قد تؤثر على أدائنا وعلى نتائجنا. إذا سئل هل تسحب التعليقات؟ قال كلا. قال أن فرص بلجيكا للربح أو للفوز بالبطولة كانت عام 2018. عندما تسأل سؤالا للاعب يحق له أن يبدي رأيه، ولكننا جميعنا نملك تجربة، نحن معا منذ 6 أعوام، ولا أعتقد أن الملاحظات ستساعدنا إما بالفوز أو عدم الفوز. إذا لا نعرف ما الذي يحصل خلف الكواليس، هو أمر أساسي. سؤالين أخيرين، السؤال هنا الأمام والسؤال الآخر لك سيدي. السؤال الأخير تفضل باللغة العربية. No, cannot hear the question. لا يمكن سماع السؤال. لا يمكننا سماع السؤال. عادل الرحموني، موقع ماتش بريس من المغرب. كوتش، الشوط الأول شفنا المنتخب البلجيكي مسيطر سيطرة ميدانية ولكن بدون خطورة. نسبة امتلاك الكرة عند المنتخب البلجيكي بشكل كبير في الجولة الأولى لم يستغلها. هل هذا راجع لقوة الدفاع المغربي؟ لاحظنا أن هناك في الشوط الثاني شفنا المنتخب المغربي خرج لكي يلعب الكرة وسجل هدفين على المنتخب البلجيكي. كيف رأيتم المنتخب الوطني المغربي في هذه المباراة؟ شكرا. نعم صحيح، كنا أقوياء في الشوط الأول وحاولنا طبعا أن نخترق خطوط الدفاع، ولكننا لم نجد إذن هذه طبعا السلاسة في اللعب اللي كنا نلعب فيها. لم نكن نلعب كما كنا نعتاد. والمغرب وجدت صعوبة في الشوط الأول أن تسيطر على الدفاع، ولكن قليلا نحو نهاية المباراة غير الهدف كل شيء. الهدف الثاني دخل في مرمانا بسبب دخول الهدف الأول. كما قلت هناك مباراتين في هذه المباراة، مباراة قبل وبعد الهدف، وما هدف واحد طبعا يغير تطور كل أو مجرى كل اللعبة، ونحن علينا لا يمكن سوى أن نلوم أنفسنا لأننا لم نتكيف مع هذا الهدف. السؤال الأخير. مرحبا نيلز، هل يمكن أن تشرح لنا لما لم نرى حتى الآن أفضل أداء لكيفن دي بروين؟
لم نرى حتى الآن أفضل أداء للمنتخب البلجيكي. إذا يصح القول أننا لم نلعب لغاية الآن أفضل أداء لنا. إذا حتى الهدف الأول كان أداؤنا أفضل من طبعا تجربتنا أو مباراتنا مع كندا، ولكن لم نقدم أفضل أداء لنا. وليس فقط كيفن، كافة الفريق، كافة أعضاء المنتخب لعبنا ونحن نحمل على أكتافنا عبئا كبيرا ومسؤولية كبيرة، وعندما نقوم بذلك هذا يؤثر على المنتخب، على الفريق. كما تعرف أن كرة القدم هي لعبة فريق. الآن علينا أن نحسن أداءنا، أن نلعب بطريقة أفضل ونقدم أفضل أداء كما عهدتمونا. شكرا حضرة المدرب، وحظا طيبا للمباراة الثانية.